السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صحاباتي. كنت ما شاء الله تشوفوا هذا الفيديو نتوما بأحسن الأحوال. اليوم بإذن الله غادي نقدم لكم واحد شوصون بواحد العجين جد رائع، عجين مورق سهل في التحضير بطريقة جد مبسطة، وكذلك هذه الحشوة جد لذيذة. فبقوا معايا حتى لآخر الفيديو باش تعرفوا الطريقة والمراحل باش حضرت هذا الشوصون. هانتوما لاحظتوا غادي نحل معكم واحد الوحده كيجيو ما شاء الله مقرمشين وفتين، فكنت ان شاء الله تجربوهم. بالنسبه صحاباتي المقادير باش غادي نحضروا هذا الشوصون، عندي هنا 400 غرام من الدقيق الابيض نوع جيد، نصف ملعقه صغيره من الملح، ملعقه كبيره من زيت الزيتون، وملعقه صغيره من الخل الابيض، و250 غرام من الزبده مارغرين تكون صحاباتي بارده مزيان في الثلاجه، بيضه كامله، وكأس ديال العنبه ما يعادل 200 مليلي من الماء يكون بارد. من الافضل انكم تديروا هذا الكأس الماء في المجمد تقريبا واحد ربع ساعه. الان غادي نضيف هذه العناصر للدقيق، وغادي نضيف كذلك بيضه كامله، ونقوم بخلط هذه العناصر مع بعضها بملعقه صغيره بهذا الشكل في وسط الدقيق. اما بالنسبه للكأس ديال الماء فنضيفوه بالتدريج، لانه الدقيق كيختلف من نوع لاخر. المهم غادي نضيف انا عفوا الماء بالتدريج حتى نضيف هاد 200 مللي من الماء البارد او كأس ديال العنبه. هانتوما من بعد ما انتهيت من اضافه الماء، هذا هو العجين اللي حصلت عليه. كيف كتلاحظوا العجينه صحاباتي ما خصهاش تكون مرخوفه بزاف. وهنايا غادي الزبده، ديك 250 غرام ديال الزبده حكيتها في الحكاكه وضفت لها واحد 2 معالق كبار من الدقيق الابيض. والان غادي نقوم بادخال هاد الزبده في هاد العجين بدون دلك. كندخلوا هاد الزبده بدون دلك باش كنحصلوا على عجين مرق. ما تدلكوش اصحاباتي، العجين ما خاصوش يتدلك نهائيا، فقط كنحاولوا ندخلوا داك الزبده في العجينه باش كنحصلوا على عجين مرق سهل في التحضير. الان بعد ما دخلت داك الزبده في العجينه، غادي نغطيها بالبلاستيك الغذائي هاد العجينه ونديرها في الثلاجه على الاقل 61 دقيقه. المهم العجينه خاصها تبرد مزيان. عاد نكملوا طريقه تحضير الوصفه ديالنا. الان غادي ندوزو للحشوه. بالنسبه صحاباتي الحشوه عندي هنا حبه كبيره من الفلفل الاصفر، حبه كبيره من الفلفل الاخضر، وحبتان كبيرتان من البصل اللي قطعتهم هكا قطع صغيره. نضيف لهم القليل من زيت الزيتون، ملعقه صغيره من الملح، ونقوم بخلطه العناصر مع بعضها على نار متوسطه حتى تنضج ليا الخضار او ينضجوا ليا الفلافل مع البصل. الان غادي نقوم باضافه واحد حبه واحده من الثوم، ونضيف كذلك واحد الكميه من الزيتون الاخضر، تقريبا 100 غرام من الزيتون الاخضر او حسب الذوق ديالكم. ونقوم باضافه كذلك ملعقه كبيره من البابريكا او التحميره، نصف ملعقه صغيره من الخرقوم البلدي او الكركم، ملعقه صغيره من الكمون، ورأس ملعقة صغيرة من الفلفل الأسود أو البزار، والقليل كذلك من الزنجبيل، رأس ملعقة صغيرة من الزنجبيل، وملعقة كبيرة من الهريسة الحارة أو الصلصة الحارة، وملعقة كبيرة من المعدنوس، وكمية من اللحم المفروم. يمكن لكم تعوضوا اللحم المفروم بصدر الدجاج. وهنا عندي تقريبا القليل من الشعريه الصينيه اللي رطبتها من قبل في الماء المغلي لمده 10 دقائق وصفيتها من الماء. الان بعد ما بردت لي العجينه لمده ساعه على الاقل، غادي نستعن بالدقيق ونحاول نطلق هذه العجينه كيف كتلاحظوا في الفيديو. وغادي نوريكم السمك ديال العجينه كيف خاصو يكون، ما ترققوش اكثر من القياس باش تحصلوا على داك طبقات في العجين. الان غادي نستعن بالدقيق الابيض وكذلك بالمدلك وندلك ونطلق العجينه. كيف كتلاحظوا العجينه هذا هو السمك ديالها. هانتوما لاحظوا معايا صحاباتي. بعد ما قسمت العجينه الى قسمين، غادي نجيب القطعه اللي تكون على هذا الشكل هذا على شكل دائري باش نحصلوا من بعد على شكل ديال الشوصون.
ونقوم بتقطيع العجين بهذا الشكل كيف كتلاحظوا. طريقه سهله وبسيطه. راه الفيديو كيوضح السمك ديال العجين. مهم اخواتي ما تطلقوش العجينه اكثر من القياس. غادي نقوم بتقطيع العجين الى دوائر بهذا الشكل. بالنسبه لهذا العجين اللي كيتبقى كنجمعو وكنخليه يرتاح واحد تقريبا ربع ساعه، ومن بعد كنرجع نطلق العجينه بالمدلك. نتوما كيف كتلاحظوا ما كندلكش هاد العجينه، كنجمعها فقط برؤوس الاصابع. كنقوم بجمع العجين برؤوس الاصابع ونردها البلاستيك الغذائي، وكذلك كنردها الثلاجه باش ما كترخاش ليا العجينه. هنا كنجيب بياض البيض وكندهن، كنقوم بدهن الجوانب ديال العجين ببياض البيض باش نلصق العجين. وغادي نجيب الحشوه ونوضعها في الوسط بهذا الشكل كيف واضح في الفيديو. ما توضعوش كميه كثيره من الحشوه باش لي شوسون يتغلقوا بكل سهوله. هانتوما غادي تلاحظوا معايا من بعد ما كنجمع لي شوسون ما كنضغطش في الاطراف نهائيا باش كنحصلوا على داك الطبقات ديال العجين المورق. ثم لاحظوا كنضغط في الوسط، ما كنضغطش في الاطراف، ما كنقومش بالضغط في الاطراف باش الشكل ديال الشوسون يجينا بعده طبقات. طريقه سهله وبسيطه والنتيجه مذهله صحاباتي. نتوما لاحظوا معايا الجوانب ما تضغطوش عليهم نهائيا، وباش تسرعوا العمليه ديروا كميه كبيره ودهنوا بالجوانب بياض البيض، وعاد جمعوا الشوسون ديالكم. بالنسبه للحبات اللي خرجت لي هاد العجينه 33 حبه ديال شوسون. هنا غادي نجيب صفار بيضاء مع راس ملعقه صغيره من الهريسه او الصلصه الحاره، ونقوم بالخلط جيدا وندهن الشوسون ديالي، ونجيب واحد كوردون او واحد العود الخشب وندير 3 ثقاب في كل حبه من شوسون باش ما ينتفخوش ليا ويطرطقوا. اما بالنسبه للطريقه ديال الطيفه طيبتهم، دخلتهم الفرن يكون سخون مزيان وطيبتهم على خاطرهم من الاسفل، ومن بعد شعلت عليهم النار من الاعلى باش كيتحمروا من الوجه ديالهم. وهذه هي النتيجه النهائيه. كنتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم بزاف. مع السلامه.